تتابعون من؟ يا هو؟ سيد. شو اسمه؟ سيد. شو اسمه؟ سيد. يا سيد. سيد نجم. شو اسمه؟ سيد نجم. تحبونه؟ ايه. ليش تحبونه علوش؟ احسن. ليش احسن؟ ايش ينشر لكم؟ تعال تعال تعال، قله قله يلا قله سيل اريد امثل وياه. سيل اريد امثل وياه. يابا تسمعهم، هاي مناشده من طفل صغير. يريد يمثل وياك، وعنده امكانية، عندك امكانية تمثل؟ إيه. ما تستحي من الكاميرا؟ لا. بالله سوي لنا مشهد تمثيلي حتى يشوفه سهير. ها؟ سوي لنا مشهد تمثيلي حتى يشوفه سهير. اي حتى يشوفك من تمثل حتى ياخذك وياه. يلا. مثل. مثل يلا. يلا مثل. شا بعد ما ياخذك سهير. هذا مثل وياه. اي يلا، وانت عم تمثل وياه؟ ايه. بالله مثل. يلا مثل. مثل. يا هذا لا تشبيه، شوفوا ايش قد يحبني من المتابعين.